السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله، وتكونوا غاديين مع البريباراسيون مزيان. المهم غادي نبداو في الباليو كليماتولوجي اللي هي الجزء الثاني في الجيو جينيرال. ونبداو على بركة الله. بالنسبه لهاد الباليو كليماتولوجي غادي نشوفوا النوسيون دو باليو كليماتولوجي اولا المفاهيم في علم الباليو كليماتولوجي. بعدا شنو هي الا قسمناها كاينه باليو كليماتولوجي. باليو كل ما هي زعما باليو كتدلينا على شيء قديم، يعني شي حاجه اللي قديمه، والكليماتولوجي هي علم المناخ. دونك غادي نعرفوا غادي ندويو على علم المناخ القديم. دابا غادي نشوفوا مفاهيم علم المناخ القديم او لا نوسيون دو paléoclimatologie. غنبداو بالانترودكسيون. C'est une partie du cours du modèle géologie générale a pour but d'enseigner aux étudiants les notions les notions élémentaires de paléoclimatologie. Cette discipline fait partir de la géologie historique qui se base sur l'actualisme dont le principe est d'utiliser nos connaissances sur les événements actuels pour expliquer les phénomènes du passé. هاد الباليوكليماتولوجي هادي قالك هي واحد هاد الجزء هذا من المقرر ديال لا جيولوجي، زعما الجيولوجيا العامه ولا لا جيولوجي جينيرال. كتهدف باش تعلمنا حنايا كطلبه دوك المفاهيم الاوليه في لا جيولوجي، المفاهيم الاوليه زعما في علم المناخ القديم. وهذا التخصص هذا هو جزء من الجيولوجيا التاريخيه اللي كتقوم على الواقعيه ديال على كل ما هو واقعي، والمبدا ديالها هو استخدام زعما المعرفه ديالنا ولا داكشي اللي كنعرفو حنايا بالاحداث الجاريه لشرح ظواهر الماضي، يعني باش نشرحوا دوك الظواهر اللي كانوا في الماضي. يعني هذا علم المناخ القديم كيمكن لنا باش نعرفوا المناخ القديم كي كان المناخ في القديم. بالنسبه نعرفوا التعريف ديال الباليوكليماتولوجي. Paléoclimatologie nous permet de retracer l'histoire climatique de la Terre, notamment la variation de la température. Il nous aide aussi à la compréhension du climat actuel et à la prédiction du climat futur. قال كيسمح لنا هذا علم المناخ القديم باش نتبعوا التاريخ المناخي للأرض، ولا سيما داك التباين في درجه الحراره، يعني كنعرفوا من خلاله داك التغير ولا داك التباين اللي كاينين في درجه الحراره. وكيساعدنا كذلك فهم تطور المناخات الحاليه، يعني المناخ اللي كاين دابا اللي كاين حاليا، وهذاك الجزء الطبيعي، وكيمكن لنا زعما من فصل الجزء الطبيعي على الجزء البشري اللي كيكون بسبب زعما المنشأ بسبب النشاط البشري والتنبؤ بالمناخات المستقبليه. يعني غادي نعرفوا داك سميتو بحال دابا الا كتعرفوا بلي الانشطه البشريه كيسببوا لينا بزاف د الحوايج كتضر المناخ، بحال دابا داك التلوث كيكون مضر بزاف على المناخ والتغيرات ديالو. وقال لك هاد علم المناخ القديم وكيساعدنا عاوتاني على التنبؤ بالمناخات المستقبليه، يعني شنو دوك المناخات اللي غيكونوا مستقبلا. نشوفوا دابا هذه تعاود التعريف جوج المرات. غادي نشوفوا لي برينسيپو اولا قالك دو نو كور دون سو كور nous allons étudier donc les principaux facteurs naturels qui contrôlent l'évolution du climat au cours du temps géologique, quelques méthodes paléoclimatologiques. زعما هاد المناخ هذا اولا زعما في هاد الدرس هذا عفوا غادي ندرسوا العوامل الاساسيه ولا العوامل الطبيعيه الاساسيه اللي كتحكم لينا في تطور المناخ على من خلال الزمن الجيولوجي. وغادي نعرفوا عاوتاني بعض الطرق ديال علم المناخ القديم. نشوفوا دابا définition. Le terme paléoclimatologie est composé de deux parties, paléo qui signifie ancienne et climatologie étudier les climats. قالك هاد المصطلح ديال الباليوكليماتولوجي كيتكون من جوج ديال الاجزاء. كاينه الباليو اللي قلت لكم هي اللي كتشير لنا على شي حاجه اللي قديمه،
الكليماتولوجي هي دراسة المناخ. Lorsqu'on parle de climat, un certain, un certain nombre de paramètres nous viennent, nous viennent à l'esprit comme la température. Si la température de l'air mesurée à 1,5 mètre du sol, pression de l'air, l'intensité de la force qui exerce l'air par unité de surface, ou l'humidité de l'air relative à la quantité de vapeur dans l'air, précipitation, pluie, neige, grêle ou le vent, direction, vitesse, nébulosité, présence ou absence de nuages. شنو قالوا لينا هنايا؟ قال لك الا غنهضروا على هذاك على الكليما، كاينين يعني معظم ديال البارامتر، يعني الاعدادات ولا بغينا نقولوا العوامل اللي كيتبادروا لينا للذهن ديالنا. يعني الا فوا نهضروا على الكليما غيطيحوا في بالنا بزاف ديال العوامل اللي كيسببوا لينا اللي كيدخلوا لينا في هذه الكليما هذه. من بينهم كاينه لا طومبيراتور اللي هي درجه يعني درجه الحراره. هاد لا طومبيراتور هي درجه الحراره ديال الهواء اللي كتقيس لينا في 1.5 من الارض، من سطح الارض. وكاينه عاوتاني بريسيون دو لير اللي هو الضغط الجوي، اللي هو الشده ديال القوه اللي كيطبق لينا الهواء على وحده ديال المساحه. يعني عندنا واحد العلاقه اللي هي بي كتساوي اف على اس، يعني لا فورس على سيرفاس. ولا كاين ليميديتي دو لير اللي هي رطوبه الجو، نسبة زعما ديك كمية التبخر ديال الماء في الهواء، نسبة كمية تبخر الماء في الهواء. والبريسيبيتاسيون بحال البريسيبيتاسيون هما تساقطات بحال الامطار والثلج. وكاين لو فون يعني الرياح، كنعرفوا الديريكسيون، نعرفوا زعما الاتجاه ديال الرياح والسرعه ديالهم. والنيبيلوزيتي اللي هما الغيوم، كنعرفوا البريزونس ولا زعما الحضور او الغياب ديال السحب في السماء. قالوا لنا عاوتاني ces paramètres qui seront étudiés en deuxième semestre de géodynamique externe sont tout mesurés dans l'air qui constitue une couche essentiellement gazeuse entourant la Terre qu'on appelait atmosphère, dont la hauteur dépassait 800 km. شنو قالوا لنا هنا زعما؟ قالوا لنا هاد البارامتر هادو ولا هاد العوامل هادو اللي غادي ندرسوهم في السيمستر الثاني اللي هي اس 2 غدرسوها في الموديل ديال الجيوديناميك اكسترن. قال لك كيكونوا محسوبين ولا تم القياس ديالهم يعني في الهواء، وكيتكونوا من طبقات اللي كيتكونوا اساسا من الغاز، وكيحيطوا بلاطير. هاد الغازات اللي كيحيطوا بلاطير شنو كيتسمى الاتموسفير ولا الغلاف الجوي، اللي في لاوتور ديالو ولا الارتفاع ديالو كيتجاوز 800 كيلومتر هكذاك. يعني وقالوا لنا هنايا la science qui étudie la variation de ces paramètres atmosphériques mesurés à l'échelle de la journée et qui prévoit le temps qu'il fera dans les prochaines heures ou les prochains jours qui suivent et les météorologie. شنو قال لك العلم اللي كيدرس لنا هذا التغير ولا هذا التباين في هذه العوامل هادو ديال الغلاف الجوي اللي كتقيس لنا في واحد المقياس ديال النهار لا جورني. زعما وكيخلينا نتنبؤوا زعما بالطقس، ويمكن لينا منو نتنبؤوا بالطقس بالساعات القليله القادمه او الايام التاليه في الارصاد الجويه. زعما هو الارصاد الجويه باش ما نتلفكمش هنايا. شنو الخلاصه من هنا؟ قال لك العلم اللي كيدرس لنا زعما داك الطقس اللي غيكون لنا مثلا في هذه اللحظه هذه مثلا، ولا في واحد الساعه ولا في واحد اليوم، كيتسمى الميتيورولوجي اولا الارصاد الجويه، بحال النشره الجويه اللي كتشوفوا في التلفازه. هذيك هي اللي كتهتم لينا بالدراسه ديال الطقس.
ou les instruments de mesure de ces paramètres dans une localité sont réunis dans une station appelée station météorologique. قال لك دوك الادوات اللي زعما باش كيقيسوا ادوات القياس ديال هاد العوامل هادو، كيتم التجميع ديالها في واحد المحطه، يعني في واحد مثلا دابا كتكون عندنا واحد المنطقه مثلا نقولوا اكادير، كيستعملوا بزاف الادوات باش يدرسوا لنا الطقس اللي غيكون فيها مثلا غدا، وسميتو وكيتم التجميع ديال هذوك المعلومات اللي قاموا بها بواحد دي ستاسيون اللي هما محطات كيتسموا دي ستاسيون ميتيورولوجي اللي هي محطه الارصاد الجويه. نشوفوا دابا هذا هو الانسترومون اللي كيستعملوا اللي هو ستاسيون ميتيورولوجيك. كاين عندنا كابتور دو فيتيس دو ديريكسيون دو فون، يعني اللي كيلتقط لينا هذاك الاول واحد لي كابتور دو فيتيس دو فون، كيلتقط لينا دوك السرعه والاتجاه ديال الرياح. وكاين عاوتاني الكابتور دو تمبيراتور ديميديتي ريلاتيف، كيلتقط لينا درجه الحراره والرطوبه النسبيه. وكاين عاوتاني الاخر كابتور دو رايونمون سولير، كيلتقط لينا دوك الاشعه الشمسيه. وكاين هذاك بانو سولير اللي هي لوحه شمسيه بحال طاقه شمسيه، نيت لوحه شمسيه. كاين عندنا كوفر بور سونطرال دو ميزور، يعني تما فين كيتجمعوا لينا دوك المعلومات ولا دوك سميتو ديال القياس. وكاين بليفوميتر، يعني مقياس المطر، داك اللي كيقيس لنا نسبه التساقطات. داكوغ.